البارح يقولون في واحد تطاول على العربي وعلى الزعيم وقالوا لي رد عليه. انا ما ارد على هالنوعيات هذه التافهة الكلاب الحمير. انا ارد على معزبه اللي وظفه، اللي جمع هالقمامات الوسخة، لانه وسخ مثلهم. فاذا ما تحاسب العود الصغير ما يتحاسب، والشر مو عليه، الشر على وزير الاعلام اللي ساكت عنه يشب الفتنة بين البلد. احنا نبي امان، نبي محبة، ما نبي فتنة. واقول بهذه المناسبة حتى جعفر هالحمار يغلط على الزعامه، يمدح من يعطيه الكنار، ويغلط على عمامه، الله يلعنك الدينار. هالحمار جعفر علامة قام ينهق ستار، شحاذ يطلق سامة، بالعدالة شب النار، قوم على مرزوق القيامة يبي يبتز التجار، الله يلوم اللي لامه. ابو الشاهد شوفوا وش صار وشلون غير كلامه. هذا زمن الاقدار، هذا زمن الاقدار، والحمير تنهق سلامه، والشرها الطافي النار، اللي جمع هالغمامه شب على عايلته النار، وخوف كل عمامه، لهم صلي وسكار، والوزير ساكت علامة. فنطلب من وزير الاعلام الشيخ سلمان الحمود، ندري انه بطل وفعل، يوقف المحطة ويوقف صاحبها ويوقف معزبها ويوقف ويحاسب مقدم البرنامج. وشكرا.